إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المسلمون، إن الزواج نعمة من الله بها على عباده ذكورهم وإناثهم، أحله لهم بل أمرهم به ورغبهم فيه، فقال سبحانه وتعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. وقال في الرد على رجال قال أحدهم: أنا أصلي الليل أبدا، وقال الثاني: أنا أصوم ولا أفطر، وقال الثالث: أنا أعتزل النساء فلا أتزوج. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وكما أن النكاح سنة خاتم النبيين، فهو كذلك سنة المرسلين من قبل. قال الله عز وجل: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. ففي النكاح امتثال أمر الله ورسوله، وبامتثال أمر الله ورسوله حصول الرحمة والفلاح في الدنيا والآخرة. وفي النكاح اتباع سنن المرسلين، وفي النكاح قضاء الوطر، وفي النكاح فرح النفس وسرور القلب، وفي النكاح تحصين الفرج وحماية العرض وغض البصر والبعد عن الفتنة. وفي النكاح تكثير لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، فقد قال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. والنكاح عباد الله سبب للغنى وكثرة الرزق، ليس كما يتوهمه الماديون وضعاف التوكل، فإن الله سبحانه يقول: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم، وذكر منهم الناكح يريد العفاف. وقال أبو بكر رضي الله عنه: أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم من الغنى. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: رغبهم الله في التزويج ووعدهم عليه بالغنى. وقال سبحانه: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. فيا أيها المسلمون، لما تحقق لديكم أن الزواج غاية سامية ومطلب شرعي نبيل، فإنه يجب على من كان له أبناء وبنات أن يسارع في تزويجهم، فإن الشباب في هذا الزمن بحاجة ماسة إلى الزواج،
فإن الشباب في هذا الزمن بحاجة ماسة إلى الزواج، لأن المعاصي قد كثرت والفتن قد انتشرت وسهل الوصول إلى الزنا عياذا بالله. فبادروا إلى تزويج الشباب، بادروا إلى تزويج الشباب، بادروا إلى تزويج أولادكم وبناتكم، بادروا إلى تخفيف تكاليف الأعراس، فإن الزواج قد أصبح هاجساً وحلماً يصعب تحقيقه، فإن الزواج قد أصبح هاجساً وحلماً يصعب تحقيقه. أيها الآباء، أنتم في زمن سهل فيه الحرام، أنتم في زمن سهل فيه الحرام وضعف فيه الدين، والمسؤولية عليكم عظيمة، وسيسألكم الله عن رعيتكم. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. احرصوا على الاقتصار على الزواجات المختصرة، احرصوا على الاقتصار على الزواجات المختصرة أو الزواجات الجماعية. يكفي في الزواج أن تذبح شاة أو شاتين. ولماذا كل هذا البذخ؟ ولماذا كل هذا الإسراف؟ لماذا كل هذا التبذير؟ لماذا نحمل أولادنا بالديون ونثقل كواهلهم بما لا يقدرون على حمله؟ لماذا ندعو الناس من شرق المملكة وغربها إلى أن يحضروا زواج أولادنا؟ لماذا ندعو الناس من شرق المملكة وغربها إلى أن يحضروا زواج أولادنا ونتفاخر بكثرة عدد الحضور؟ وأي فخر في كثرة العدد؟ أي فخر في كثرة العدد؟ أين الفخر في كثرة عدد الحاضرين إلى الزواج؟ ووالله إن زواجاً مختصراً سالماً من الإسراف والتبذير لا يحضره إلا 10 رجال أحب إلى الله من زواج فيه إسراف وتبذير ولو حضره أهل المملكة كلهم. والله إن زواجاً مختصراً سالماً من الإسراف والتبذير ولو حضره 10 رجال أحب إلى الله من زواج فيه إسراف وبذخ وتبذير ولو حضره أهل المملكة كلهم. اتقوا الله يا رجال، اتقوا الله يا رجال، اتقوا الله يا مسلمون. خففوا على الشباب هذه الصعوبات وأزيلوا عنهم هذه العقبات. أليس فيكم رجل رشيد؟ أليس فيكم رجل عاقل؟ أليس فيكم رجل يدرك؟ أليس فيكم رجل ينظر إلى المآلات؟ ولقد غضب النبي صلى الله عليه وسلم لما جاءه رجل وقال: يا رسول الله، جاءه رجل يريد المال، قال: يا رسول الله، إني تزوجت امرأة على 4 أواق من فضة، يعني ما يعادل 160 درهما. فأنكر عليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: على 4 أواق؟ على 4 أواق؟ كأنما تنحتون الفضة من عرض هذا الجبل، كأنما تنحتون الفضة من عرض هذا الجبل. ما عندنا ما نعطيك، ما عندنا ما نعطيك. فاحرصوا أيها الآباء، احرصوا على تزويج الشباب، احرصوا على تخفيف تكاليف الأعراس عنهم، فإن الفتن محيطة بهم من كل جانب. وإني أخشى، والله أخشى إذا وقعوا في الفاحشة أن يحاسبكم الله عليها يوم القيامة، فإن الله سائل كل راع عما استرعاه. قال قتادة رحمه الله: كان يقال إذا بلغ الغلام فلم يزوجه أبوه فأصاب فاحشة فإن الأب آثم. يقول رحمه الله: كان يقال، يعني في من كان قبلنا،
من زمن الصحابة كان يقال إذا بلغ الغلام فلم يزوجه أبوه فأصاب فاحشة فإن الأب آثم. وبالزواج عباد الله، بالزواج تصلح المجتمعات ويندفع كثير من المحرمات والمنكرات، وبه يحفظ الأولاد والبنات. قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: لو لم يبق من أجلي إلا 10 أيام لتزوجت، لو لم يبق من أجلي إلا 10 أيام لتزوجت مخافة الفتنة. والزواج سبب للغنى. قال الله جل وعلا: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: عجبي ممن لا يطلب الغنى في النكاح، عجبي ممن لا يطلب الغنى في النكاح، وقد قال الله تعالى: إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. والزواج أفضل من التقرب إلى الله بنوافل العبادات. قال الحجاوي رحمه الله: وفعله أي الزواج وفعله مع الشهوة أفضل من نفل العبادة. وقال صلى الله عليه وسلم: وفي بضع أحدكم صدقة. قال الصحابة رضي الله عنهم: يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ قالوا: بلى. قال: فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. فأقبلوا على الزواج أيها الشباب، أقبلوا على الزواج أيها الشباب، أقبلوا على الزواج ولا تستصعبوه. واعلموا أن من المتزوجين من هو أقل منكم مرتبا، بل إن من المتزوجين من ليس له وظيفة، والرزق عند الرازق سبحانه. فالزوجة تأتي ومعها رزقها، والأولاد يأتون ومعهم أرزاقهم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. والشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، أيها المسلمون، وكما أن الرجل مسؤول عن تزويج ولده، فهو كذلك مسؤول عن ابنته، وذلك بأن لا يرد عنها من يتقدم إليها إذا كان على خلق ودين. قال صلى الله عليه وسلم: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. فلا تردوا الخاطب أيها الآباء، لا تردوا الخاطب من أي قبيلة كانت إن كان صالحا كفءا، فإن البنت بحاجة إلى الزواج، فإن البنت بحاجة إلى الزواج كما أن الشاب بحاجة إلى الزواج، وهو حق من حقوقها، ولكن يمنعها حياؤها أن تتكلم لأبيها أو لأمها أو لإخوانها، يمنعها حياؤها وهي بأمس الحاجة إلى الزواج، فإن الله قد خلق فيها الشهوة كما خلقها في الرجل. ويجب على الأب العاقل أن ينتبه لهذا ولا يغفل عنه، بل ينبغي للأب أن يعرض ابنته للرجل الصالح، ينبغي للأب العاقل أن يعرض ابنته للرجل الصالح، وأن يسعى في إعفافها وتحصين فرجها كما فعل الفاروق رضي الله عنه. فإنه لما تأيمت ابنته حفصة لما مات زوجها عرضها على عثمان بن عفان، ثم عرضها على أبي بكر الصديق،
ثم تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا سعيد بن المسيب رحمه الله العالم الجليل عرض ابنته على أحد تلاميذه وزوجها إياه لأنه كان طالب علم صالحا تقيا. وهذا والد الفتاتين اللتين سقى لهما موسى عليه السلام يعرض إحدى ابنتيه على موسى عليه السلام. قال الله جل وعلا: قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج إلى آخر الآيات. فاحرصوا أيها الآباء، احرصوا على تزويج الأولاد والبنات، احرصوا على تزويج الأولاد والبنات، وحصنوا فروجهم وغضوا أبصارهم واحفظوا دينهم واحموهم من الفواحش، احموهم من الزنا، فإن تأخير الزواج من أكبر أسباب انتشار الفواحش والجرائم الأخلاقية. فبادروا إلى تزويجهم رحمكم الله، وخففوا تكاليف الزواج عنهم. قال صلى الله عليه وسلم: أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. وقال لعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: أولم ولو بشاة واحدة. وإذا كان الزواج مختصرا لا كلفة فيه فإن الشباب سيقبلون على الزواج، ويكون في هذا أعظم نفع ومصلحة راجحة. أسأل الله سبحانه أن يحفظ شبابنا وشباب المسلمين، وأن يستر عوراتنا وعورات المسلمين، وأن يحصن نساءنا ونساء المسلمين، وأن يسهل على كل من أراد الزواج، وأن يعينه وأن يغنيه من فضله، إنه واسع عليم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه، وأن يكلأنا وإياكم برعايته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم الفردوس الأعلى من الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.